أول ثلجات اسطنبول اليوم 19 يناير. شايفين يا جماعة هاي المناظر، مركز ديكاتلون، هاي اشترينا له هاي. هلا وصلنا على أكثر، وصلنا على أمينونو يا جماعة. هلا رح ناكلنا قطعة سميد. طالعين على سكودار يا جماعة، دلافين يا جماعة شايفين. وهلا يا جماعة وصلنا على منطقة واو واو واو. في هون في فطاير، ابونا المعجنات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة. أول ثلجات اسطنبول اليوم 19 يناير 2026. شايفين تفاجأت وطلعت لبرا، يعني فتحت الباب ولقيت هاي المناظر، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. اليوم هي أول ثلجات اسطنبول بهاي الموسم ب 2026. شايفين يا جماعة ما شاء الله تبارك الله. وعلى حظنا يعني خلص العطلة ونازلين هلا رايح على الشغل. ما شاء الله. طبعا هالمنطقة اللي أنا ساكن فيه منطقة باش. شايفين يا جماعة هاي المناظر، شايفين يا جماعة. يا عيني والله من زمان ما شفنا هالمناظر، يمكن أكثر من 3 سنين أو 4 سنين ما شفنا. ما شاء الله، خيرة الله، نعم الله، ما شاء الله. وهلا يا جماعة يعني جاني تليفون حلو، جاني تليفون حلو من معلمي بالشغل، قال لي ارجعوا. طبعا مثل ما شفتوا كنت بنص الطريق ورايح على الشغل، طالع على الشغل، فقال لي ارجعوا ما في اليوم شغل. فراح انتهز الفرصة اليوم، هذا اليوم لهذا الجو الحلو وهاي الثلجات الحلوة اللي باسطنبول. شوفوا يا جماعة ما شاء الله، خلوكم معي اليوم، يوم حافل، فيديوهات حلوة إن شاء الله راح ننزلكم، ومع أكلات طيبة باسطنبول. وهي أبو عبدو كمان عم بيستناني يا جماعة، طالعين على مثل ما قلنا لكم بدنا ناخذ بوط لابني، دق لي اللي بده بوط. وبهالثلجات، شايفين الثلجات يا جماعة. السلام عليكم أبو عبدو. الله يسعد اوقاتك، شلونك؟ على السلامة. هلا ابو عبدو تفضل. شوفوا يا جماعة، هلا جينا على مول فورم اسطنبول ب كوجاتابي، مو كوجاتابي هو؟ ايوه، لسه في ثلج ما شاء الله تبارك الله. هذا هو فورم اسطنبول يا جماعة، كوجاتابي مول. طبعا نحن طالعين على محل أحذية ديكاتلون، هو هيك قال لي ابني، قال من هنيك في أحذية للثلج وللمطر. ابو عبدو، بالمنطقة اللي أنت كنت فيه جومشانين امبارح طالعوا على التلفزيون. ايه ما شاء الله، أكثر من نص متر فوق الركبة، لسه فوق، فوق الركبة، فوق الركبة 10 سم، ما شاء الله. يعني هذيك وقت جينا لهون. شوي شوي يا ابو عبدو، احسن ما انزحت والله. شايفين نازلين هلا من هون. إيه بدنا ندير بالنا شو بدنا نساوي يا ابو عبدو، والله اذا زحطت اكلنا هوا. بسم الله والقوة لله عز وجل. هاي وصلنا على مركز البيع الأحذية الرياضية والأدوات الرياضية يا جماعة. هون هذا فورم اسطنبول المول، وهون ديكاتلون. راح نفوت هلا. شايفين يا جماعة هذا الفورم مثل ما قلنا لكم. هلا هون، هلا فتنا على مركز ديكاتلون. طبعا انا يمكن عندي فيديو بهذا المحل يا جماعة، فيكم تشوفوه وتشاهدوه. خلينا نشوف البوط يا ابو عبدو، تفضل. هاي اشترينا له هاي، هذا للثلج ولا المطر، كاتبين عليه انه ما بيفوت في مطر ومي. يا حلوة. هلا خلصنا ومثل ما شفتوا اخذنا البوط يا جماعه والحذاء. وهلا نازلين على منطقة أمينونو، راح نطلع بالمترو. وهلا وصلنا على أكسراي، ما شاء الله مطر في أكسراي، مطر، ما في ثلج. بعد هلا إذا نزلنا على أمينونو كمان ما في ثلج، هون ما في ثلج بنوب يا أبو عبدو. هون هلا وصلنا على أمينونو يا جماعة. هذا هون جامع أمينونو، وهي الحمامات، ما في لا في ثلج ولا في شيء. اي والله الثلجات بباجلر. هلا راح ندور وين في كمان في ثلج، راح نطلع على باشاك شهير. هلا بعد الأمينونو راح نطلع على باشاك شهير. هون سوق المصري شايفين، هذا هو السوق المصري. طبعا يا جماعة يعني أنا جيت هلا شفتوا على أمينونو كيف ساحة، ما في لا ثلج ولا في شيء، مطر خفيف. يعني توقعت يكون في ثلج، سبحان الله. يعني بيننا وبين منطقتي اللي أنا ساكن فيه وأمينونو تقريبا ساعة بالترامواي وبالمترو. وهي محلات الأمينونو شايفين تبع الموالح والأجبان طبعا يا جماعة ابني هون عم يشتغل، فجبت له البوط هون بهذا المحل، الأحجار الكريمة، عندهم أحجار كريمة وعندهم كل شيء هون. هلا بعد يا جماعة ما أعطيت البوط لابني ونسيت صور، راحت علي. هلا طالعين على يا اسكودار يا على كايا شهير. هلا اسكودار مثل هون ما راح استفيد شيء، بس اما كايا شهير في ثلج، ويمكن ثلج اكثر من منطقتنا كمان. خلوكم معي ونروح لهونيك ونصور كايا شهير وناكلنا شيء لقمتين هنيك. هلا رح ناكلنا قطعة سميد كل واحد، انا وابو عبدو، لبين ما نروح على كايا شهير. هلا مطر يا جماعه، ما فيني صور كثير هون. هلا اخذنا سميد، بس ندبر حالنا بعدين نروح ناكل اكله طيبه كمان بكايا شهير. مع السلامه على المطارات. هلا طالعين على سكودار يا جماعه، شايفين؟ طالعين على سكودار، اخذنا فيديو هيك لقطه صغيره من سكودار. هلا هي السفينه رح نطلع فيها لمنطقه سكودار. هذا هو جسر غلطة. وهي ابو عبدو زميلنا عم بيجيب لنا شاي، لك الله يسلم الديات يا ابو عبدو. اي والله، هاي كاسة الشاي كمان. يا سلام يا سلام على كاسة الشاي السفينة وبهذا الجو الماطر. هلا انطلقنا على اسكودار، لمنطقة اسكودار يا جماعة. وهذا ابو عبدو كمان معي. هاي يا جماعة الشاي، وهي ابو عبدو، وهي انا ابو عبدو، وطالعين على منطقة اسكودار. على الشايات بهذا الجو، اروع جو واروع كاس الشاي. الله الله الله، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله العافية والشاي. وهي الدلافين يا جماعة، شايفين الدلافين؟ يعني حظنا اليوم في دلافين، ها شايفين؟ ما شاء الله دلافين عم تطلع، شايفين؟ على حظنا. هلا وصلنا على سكودار يا جماعة. هون هاي السفينة اللي كنا فيها. مثل ما قلت لكم يا جماعة، هون ساحة سكودار، شايفين في هواء وشمس ومطر، يعني الجو متقلب. والله صار برد هون بسكودار يا جماعة، صار هوا هوا وهوا بارد كثير، ما قدرت اصور والله، ايدي جلد وراح سكر. خلوكم معي يا جماعة في كاياشهير. وهلا يا جماعة وصلنا على منطقة كاياشهير باسطنبول، المنطقة المفضلة لإلي. بس الثلج يعني دايب شوي هون، لا رح نمشي شوي وين في ثلجات هيك زيادة أو كتير رح نصور. هاي منطقتي المفضلة كاياشهير. شايفين يا جماعة، خلوكن معي. شايفين على الثلجات. انا خصوصي جيت لهون على كاياشهير مشان فرجيكم الثلجات، لانه هون اكثر من عنا لسه. دائما بهالمنطقه بتنزل ثلج اكثر. وهي ابو عبده. شايفين يا شباب، ما شاء الله ما شاء الله. هاي الطاولات والكراسي كنا بالصيف نجي نقعد هون يا جماعة، نجيب سندويشات واكلاتنا معنا، وفي هون محلات سوريين كثير للشاورما ووجبات سريعة. شايفين محلاه، منطقة حلوة كثير حتى بالصيف، كثير كثير رائعة. هاي الطاولات كنا نجي نقعد هون. وهاي لا لا ابو عبده. ايوه. اوعى اوعى اوعى. وهي عاملين رجل الثلج كمان هون يا ماريا. إيه مثل ما قلت لكم يا جماعة، جينا من منطقة أمينونو مثل ما بتعرفوا، وشفتوا الثلجات اللي بكاياشهير، وهلا رح ناكلنا لقمتين هون على الماشي، نشوف شو في طيب هون. طبعا هون محلات كلها للسوريين، هون في كل شيء، هون تقريبا كل شيء موجود بتلاقوه هون، من الشاورما، من الدجاج، من الوجبات السريعة، البرجر والفطائر، بيتزا، كل شيء بتلاقوه هون، شيء طيب. هلا خلونا نجرب لنا شيء شغله هون. هلا خلونا نشوف شو بدنا ناكل. شرع معي ابو عبدو. برد صار برد، ما بقدر. شايفين هون في فطاير، يا سلام. يعني هلا راح نجرب لنا شي شغله ونكفي معكم. شو بدنا ننقي يا ابو عبدو؟ بدنا ننقي هون بعدين. شوف نقي انت شو بدك. هي شو؟ والله ما بعرف، اسألهم. هي شو معلم فيها؟ السمسم. هي سمسم شو؟ جبنة وقشقوان؟ جبنة وقشقوان. وهي الخبزة؟ هون محمر وقشقوان إذا بدك، في هون زعتر وقشقوان وزعتر عادي. ما بعرف محمر، ناخذ محمر وقشقوان. شلون؟ هذا الطويل شو هاي؟ هي شو اسمه سجق، واللي وراها جبنة. سجق؟ تمام. جبنة خضراء. علمي بدنا محمرة وحدة مع القشقوان وجبنة مع قشقوان وحدة مع قشقوان، وسجق وحدة مع الحب البركة. الحب البركة شو؟ جبنة حلوم. لا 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 خلص السجق بس سجق. شو كمان؟ بدنا طبعا اعطيني جبنة عادية. وين في جبنة عادية عندك؟ هي هي جبنة. وين تمام جبنة عادية. تمام بس هدول حاليا. وهلا بعد ما طلبنا يا جماعة راح نفوت لجوا. راح ناكل جوا هون لانه برا برد. جابونا المعجنات اللي طلبناها هون يا جماعة، شايفين والله منظر بشهي. وهلا راح نبلش يا جماعة. انت هدول لك، انا هلا هاي بدي بلش بالجبنة بشو؟ هلا هاي جبنة ب قشقوان، والله ما عم بتذكرها. جبنة بالزعتر. جبنة بالزعتر هذا راح نجرب هلا جبنة بالزعتر، يعني طيبة كثير والله. والجبنة بالزعتر طيبة ما شاء الله. طبعا شفنا هالثلجات وشفنا هالمحل عم يسوي فطاير بكاياشهير، اشتهينا والله الفطاير. وهي الجبنة العادية على ما أظن، هي الجبنة العادية، شايفين هي الجبنة العادية يا جماعة. والله يا أبو عبدو شو اللي عم تاكل أنت؟ جبنة مع نعناع ما؟ لا هي جبنة مع قشقوان. جبنة مع قشقوان، هي جبنة مع قشقوان. وهلا خلونا نجرب السجق. شايفين يا جماعة السجق هذا، خلونا نجربه. هذا هو السجق. ماشي احنا طيبين والله. وهي الثلجات يعني مثل ما قلنا لكم الفطير طيب مع الشاي. وحبيت يا جماعة أنا أكمل هي كاسة الشاي برا على الثلجات، يعني شيء رائع، جو حلو ويوم حلو مع كايا شهير اسطنبول. ثلجات كايا شهير اسطنبول، أطيب شاي. منطقة كايا شهير اسطنبول، عند الشاب هون، شايفينه؟ يا ميت اهلا وسهلا عند الشاب هون. شفتوا المعجنات، يعطيكم العافية. وفي هون بعد الأطفال وبعض الجماعة هون مصورين رجل الثلج، شايفين بمنطقة كايا شهير. هلا يا جماعة، بستودعكم بعد ما شفتوا الفيديو، فيديو من عند بيتي، من محل ما أنا ساكن، ولا أمينونو ولا منطقة كايا شهير، وشفتوا الأكل اللي أكلناها. أعطونا عليها اشتراك، والله يسعد أوقاتكم. واستنوا مني فيديو بعد هذا، كمان فيديو خصوصي بمنطقة كايا شهير، يعني كلها ثلج إن شاء الله. خلوكم معي ومع أكلة طيبة كمان. خلوكم معي بفيديو القادم. يعطيكم العافية والله يسعد أوقاتكم، ولا تنسوا الاشتراك. وهي أبو عبدو كمان بيسلم عليكم. السلام.